جيبي جوج بيضات واجي نوجدوا هاد les muffins اللي كيجيو رائعين بزاف بزاف، وغادي ينفعوك لل goûter ولا الفطور الصباح، ولا هكا يديوهم معاك الوليدات للمدرسه. كيجيو رطبين ومفشفشين ومذاق الكابوتشينو مع الشوكولات، ما نقولش لك البنات جربوا. جوج بيضات، كاس سكر، كاس الزيت، قبيصه ديال الملح، نطربهم غير شوية على ما يذوب ليا السكر. جوج معالق كبار ديال الكابوتشينو، ممكن تعوضوها بمعلقه كبيرة ديال النسكافيه او قهوة سريعة الذوبان، كاس ديال الحليب. خلط كلشي مزيان، نضيف معلقه كبيرة د الكاكاو المر، جوج كيس ديال خميره الحلوة وجوج كيسان ونص ديال الدقيق الابيض. نخلط كلشي مزيان مزيان. القوام لازم يكون ثقيل شوية على القوام ديال الكيك. هنا زدت شوية ديال الكركاع و les pépites au chocolat، نخلطهم، ومن بعد نكون موجده ال moule فيه les كيسات ديالنا ديال les madeleines اولا les cupcakes، ندير فيهم l'appareil ديالنا ونزين بشوية الكركاع وشوية ديال les pépites au chocolat وندخلها الفران طيب. بالنسبة للفران، كيكون المرة الاولى مسخن على 200 درجه، النار من الفوق ومن التحت، وكيف دوز واحد 5 ديال الدقائق نحسوا بهم تشقوا وتنفخوا، نهبط لدرجة الحرارة ل 180 ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو مفشفشين ورطبين ومعلكين من الداخل، ووليداتك غادي يحماقوا عليهم.